Assalamu alaikum. On va continuer notre cours. On a fait la saisie des notes des étudiants. On a intégré les formules avec le coefficient, puis le total des notes. En ce qui concerne les moyens, أولا عندنا في السنة جوج دورات، الدورة الأولى والدورة الثانية. أنا كتبت الدورة الثالثة، غادي نعتبروا بأنني أخطأت، ولكن لوبجيكتيف من هذا الخطأ هو لا موديفيكاسيون كون فا أبليكي سور لا باز دو دوني ديالنا. لوبجيكتيف من هذا الخطأ هو أننا نعرفوا بأننا منين درنا هنايا إن فورمول باش نحولها لواحد لا سيلول اخرى، غيكون عندنا واحد التغيير. يعني خصنا ننتبهوا مزيان لهاد العمليه. انا درت هاد الخطا اكسبري باش نفهموا هاد المساله. زيد على ذلك اننا درنا ملاحظات الاساتذه، ملاحظه وحده، ولكن كيخصنا في كل ماده نديرو ملاحظات. كل ماده خصها ملاحظات، ماشي ملاحظات ديال جميع الاساتذه غنجمعوهم في ملاحظه وحده. فلهذا درت هاد الاخطاء باش نعرفوا باننا اون بو ريكتيفي، اون بو موديفي في لا باز دو دوني ديالنا. داكوغ. دونك باش نستافدوا من هاد لي موديفيكاسيون كيفاش غادي نديرو ليهم. دابا بالنسبه لينا هاد معدل الدوره الاولى، المعدل الدوره الثانيه، معدل الدوره الثالثه، غادي نسيليكسيونيهم ونكليكي سور سوبريمي. داكوغ. دابا خصني هنايا ندير غادي ريكتيفي هاد لي 3 سيلول اللي كاينين، لي 3 سيلول غادي ريكتيفي، وغادي نحاول انني نرجع لي سيلول كيف ما كانوا في الاول، يعني فراكسيوني، اون فا فراكسيوني سي سيلول، ماشي نفيزيونيهم، نفراكسيونيهم باش نرجعوهم بعدا في ليطا انيسيال ديالهم. عاد هذيك الساعه اون بو لي ريكتيفي. تنكليكي سور فيزيوني اي سونطري، فوالا هما تفراكسيوناو. يعني فيزيوني اي سونطري راه عندها جوج المهام. الا كليكيتي عليها كتفيزيوني ليك، وإلا كليكيتي عاود كتفراكسيوني ليك، كترجع لك لا سيلول كيف ما كانت في الاول. داكوغ. كليكي سير فيزيوني، وغادي نكتبو معدل المراقبة المستمرة. داكوغ. هنا غادي نكتبو الدورة الأولى. دابا هاد 14.13 راه هي معدل الدورة الثانية. داكوغ. إذا هاد المعدل دابا إلا جيت ندير ليه كوبي ونحطو هنا كولي، لاحظوا بأنني إلا كليكيت على هذا كنشوف هنايا في لاباغ دو فورمول إيتاغال جي 6 سور 36. داكور. فين هي جي 6؟ جي 6 هي مجموع
النقاط في المعامل هي 508 ديفيزي باغ 36 يعني لو كوفيسيون ديال لي ماتيير. ولكن بالنسبه الى كليكيت هنايا باش نشوف عاوتاني لا فورميل في لا باغ دو فورميل كنشوف بان اش 6 سور 36 معامل داكور. ولكن اش 6 فين هي هذه اش 6 هي ديال المواظبه النقاط ديال المواظبه والسلوك. كليكي سور انولي داكور. دابا الا جيت ودرت كوبي يعني غادي نديبلاسي هذاك هذيك 14 13 غادي نديبلاسيها. دونك كوبي غنجي هنا غندير كولي فوالا. اذا هنا ديبلاسات حتى مع لا فورميل ديالها. ها هي كيف ما كنلاحظوا جي 6 هي المجموع النقاط ديفيزي بار لو كوفيسيون 36 توتال ديال لي كوفيسيون 36. اذا نتفقوا على هذه المساله بان الا حولت ولا ديبلاسيت يعني شي سيلول وفيها ان فورميل راه تديبلاسا معاها توتالمون حتى لا فورميل. ولكن الا كوبيتها راه غادي نخطا لان ما غاديش ديبلاسا لا فورميل. دابا اون فا كالكولي لا موين جينيرال المعدل العام. لا فورميل كاينين دو ميثود. il y a deux méthodes جوج ديال الطرق اللي غادي نديرو pour calculer المعدل. la première méthode هي كنكتب égal الدورة الأولى زائد الدورة الثانية وغادي ندير بين قوسين E6 F6 plus E6 divisé par 2 entrée. عطاتنا 1351. Donc on va supprimer هادي وغادي نديرو égal تكتب موين. هاهي عندك هنايا في لا ليست كليكي على موين تسيليكسيوني الدورة الأولى ودير بوان فيرغول وتسيليكسيوني الدورة الثانية ودير اونطغي. عطاتنا 1351. دابا غادي نريكتيفيو هاد ملاحظات الأستاذ ملاحظات الأساتذة. غنعطيو لكل مادة الملاحظة ديالها. دونك شنو قلنا بأننا غنسيليكسيونيو لا سيلول وكما كنلاحظوا هنايا عندنا لا سيلول est formée par deux cellules. formée par deux cellules. وانا خصني هنايا غنزيد غير اون سيلول. هنايا غنزيد غير اون سيلول بالنسبة غندير النقطة والنقطة في المعامل ونزيد ملاحظات أو ملاحظة. غنزيد ملاحظة. دونك غنسيليكسيوني بالنسبة للمواد كلهم. إذا كليكي سور كونترول وكليكي يعني لا سيلول اللي غتزاد حداها لا سيلول غنكليكيو على لا كولون ديال جميع المواد. فوالا فوالا فوالا. دابا منين سيليكسيونينا لا كولون اللي غنزيدو حداها لا كولون ديال الملاحظات cliquez sur le bouton droit de la souris et cliquez sur insertion. دابا تزادوا لينا لي كولون ديال الملاحظات. دابا غادي نكتبوا في لا سيلول ديالنا ملاحظات. نعطيوها اون كولور
cliquez sur CTRL C, appuyez sur CTRL, sélectionnez جميع لي سيلول اللي غادي نزيد فيهم ملاحظات. كليكي sur CTRL V. فوالا الملاحظات تسيزاو اوتوماتيكمون. دابا بالنسبه للملاحظات الاساتذه ديجا هاد لا ليست عرفنا لا بروسيدور ديالها. دابا غادي نستغلوها باش نكوبيوها في لي زوطخ ماتيير. كليكي sur fusionner centré وغادي نكوبيها كوبي ونكوليها في الملاحظات كاملين بنفس الطريقه ديال كونترول ابوي سير كونترول وكليكي سير الملاحظات كاملين باش نانسيريها كونترول في. عندي الاجتماعيات، عندي النقطه وعندي النقطه في المعامل وعندي ملاحظات. جو بو حسن جدا، كذلك هنايا حسن جدا، هنايا مستحسن اكسترا. الى اللقاء مع الدرس القادم ان شاء الله تعالى.